توكلت على الحي الذي لا يموت الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلائنا ودرك الشقائنا وسوء القضائنا وشماتة الأعداءنا اللهم انصر المجاهدين في فلسطين اللهم انصر المسلمين في पाकिस्तान। अल्लाह कुरान हदीस का जितना भी हिस्सा पढ़ाया